خيي بلبنان في 7 نسوان لكل رجال. أنا كثير بحب أتجوز، خاصة إذا بنغرم. صرنا 3 سنين مع بعض، بعد ما بيعرفوا شكلي أهلك. 10 دقايق power nap وحصان. دخلك امبارح ما كان معك وحدة تانية؟ هذه مش عم بفهم هي ليه ما بتطلب الطلاق وبتريحني بقى؟ عمود رجال مرة، مرة وحدة بس، مش كل الوقت فوفو فوفو. عن جد هالقد واضحة؟ أبداً، بدنا نروح أحكي معه وخلصنا. حبيبة المرة المجوزة ما بتعزم عزبة عبيدة، بتخاف تلطش لجوزها. والله نيالكم بعدكم عزابة، يلا عقبالكم شباب.